واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. صراطا
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والحب ذو العصف والريحان
المشرقين ورب المغربين فبأي بسم الله الرحمن الرحيم فصل لربك